البعرة تدل على البعير، والأثر يدل على المسير، فسماء ذات أبراج، وأرض ذات فجاج، وبحار ذات أمواج، ألا تدل على العزيز الصانع الخبير؟ بماذا نرد عليهم عندما يسألوننا من خلق الله؟ نقول لهم: لا يمكن للخالق أن يكون مخلوقاً. وما ذنب الإنسان في الأمراض التي تصيبه؟ أتشرب النبيذ يا كريم؟ تأكد أن سرك سينكشف لخطيبتك في يوم من الأيام. لا يجوز لمسلمة أن تتزوج ملحداً. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمداً رسول الله. لا أستطيع التوقف، عمال المحل يجرون خلفي. أنت لا تشتري شيئاً، وفي نفس الوقت لا تسرق شيئاً، فلماذا كل ذلك؟ كنت مهموماً جداً وبحاجة شديدة إلى التقوي بقوة عظمى تحميني من الشر وتدلني على الخير. إنها قوة الله الذي خلق هذا الكون. إذن نتناقش، تقنعينني أو أقنعك؟ من المستحيل أن أصبح ملحدة مثلك.